ولك وينهم عليكم عافية، فاريخ من 6 لحد الان ما هم. يابا تعبان بعد قلبي. أيوة. وين كنت؟ هاي النوب شنو الدقة الجديدة نواسر؟ يا دقه هاي لو سيارة. لا أيوة. بالخير لا. سيارة؟ والله سيارة. وش تسوي بيها نواسر؟ اطلع بيها على باب الله. يابا؟ والله. هاي تطلع بيها على باب الله؟ اي لا. شنو نوعيتها؟ هاي سايبه. ليش؟ ما تصرف بنزين. ها حقك نواسر، لو انا بيسي نواسر تضارب لو انا. ليش ضارب؟ من الصبح لهسه مشتغل خير من الله. هاك شوف هاك هاي 50 رحت للديوانيه من الساعة. بهاي؟ اي هاي للصويره، هاي هاي البغداد يسموها. يسموها بغدادي صح؟ إيه. نواسر. والله ما ادري. ايش بيها ترى بدك نواصل للسوق؟ هلا هسه قدامك خوبان. اي والله. للسوق لعد وين اروح؟ انت عندك مسجل؟ نواصل لا. عند هناك يا بس مسجل عندك اشغل؟ شغل والله.